مساء الخير على الجميع. الفيديو دوت اللي كنت انا صورته وقلت لكم ان هو صورته واتمسح، فكنت نزلت المقطع ده بس انا صورته لكم تاني، اللي هي كيكه البرتقال. عملت لكم المقادير بتاعتها تاني، يعني عدته وهنزله لكم تاني. هنا معايا بصوا الكيكه هشه وطريه وجميله جدا. يلا بينا نشوف المقادير كده. الصينيه بعد ما طلعت من الفرن، يلا بينا نشوف المقادير. هنا معايا بوله، معايا 3 بيضات بدرجه حراره الغرفه. ليه بدرجه حراره الغرفه؟ لازم البيض يبقى بدرجه حراره المطبخ، ما يبقاش طالع من التلاجة ساقع، عشان يديكي كيكه كويسه. والمج اللي انتوا شايفينه ده هنعمل بيه كل المقادير، يعني الكوبايه اللي هتعملي بيها او المج يبقى كل المقادير بتاعتك مظبوطه بنفس المج. يبقى هنا معايا البيض، نزلت بالبيض الاول 3 حبات من البيض وعليهم فانيليا عشان ريحه الزفاره. كل المكونات اللي انت شايفاها دي اضربيها كلها في الخلاط، او اعمليها بالمضرب اليدوي، بس الخلاط احسن عشان يديكي نتيجه حلوه. هنا نزلت بكوبايه من السكر. عايزه تزودي سكر، السكر ده حسب الرغبه. وبعد كده نزلت بنص كوبايه من الزيت، ويعني تضربي الاول السكر الاول والبيض تضربهم كويس جدا. وبعد كده نزلت بكوبايه من الحليب، وبعد كده نزلت بنص كوبايه من الزيت. زيت يكون نضيف، ما يكونش ليه ريحه، عشان كيكه معاكي تبقى مظبوطه. هنا معايا ريحه البرتقال، بتروحي عند العطار بتقولي له عايزه ريحه البرتقال، بس ما بتكتريش عشان مش تمرر لك الكيكه دي. تكايه كده لازم تعرفيها. حطينا حبه منه، هنقلبهم كويس جدا مع بعض. انا لما حسيت ان انا ايدي هتوجعني من المضرب، فحطيتهم في الخلاط وضربتهم وخلصتهم وطلعتهم. هنا معايا كوبايتين من نفس المج اللي انا وريتهولك، كوبايتين من الدقيق. وبعد كده نزلت ببيكنج باودر او كيك شيف، انا بحب استعمل كيك شيف. وبعد كده هتنزلي ب3 معالق كبار من النشا. النشا بيخلي الكيكه معاكي طريه وهشه. لو السكر عندك غامق زي السكر اللي انا مستخدمه ده، بيخلي معاكي الكيكه بيضه وزي الفل. هنا خلاص حطيت الخليط ده بعد ما ضربته في الخلاط، ونزلت بكوبايتين الدقيق، من كوبايتين لكوبايتين ونص حسب ارتفاع الصينيه بتاعتك. وبعد كده هنقلب المكونات كلها كويس جدا مع بعض زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. لما يديني القوام ده، لو حسيتي ان القوام معاكي تقيل شويه زودي شويه حليب. طيب انا ما عنديش حليب، اعمل ايه؟ مش عايزه اجيب مثلا برتقان من اللي هو في عند العطار، اعملي عصير برتقان فريش عادي. وهنا معايا صينيه جرانيت. انا لما بكون عايزه اقلب الكيك بدهن الصينيه زيت او سمنه. انا النهارده مش هقلبها، فالصينيه الجرانيت عندي ما بتلزقش، فهنزل بالخليط بتاعي على طول. لو انت هتعمليها في صينيه الومنيوم ادهنيها عشان ما تلزقش منك. هنا بقى نزلت بالخليط، كان معايا درجه حراره الفرن مسخناه. لو الفرن العادي على درجه حراره 180 تشغلي تحت بس ما تشغليش الشوايه. انا النهارده عملتها بالفرن الكهرباء. وهنا خلاص تجيبي بقى عصايه من بتاعه الشيش طاووق، وحاولي تعملي الزجزاج زي ما انا عملت كده عشان تطلعي الفراغات منها. خلاص كده بقى هدخل بقى ادخلها الفرن، وطلعت زي ما انتم شفتوها كده. ويا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش قلب ولايك وكومنت حلو منكم، واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. باي باي.